السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ اتكلمنا قبل كده في فيديوهات سابقة ازاي نخلي الفراخ بتاعتنا تغرق لنا البيض بيض. طب السؤال اللي بيطرح نفسه ناس كتير بتسأله ايه اصلا هي الانواع من الفراخ اللي اجيبها اقنيها في البيت عشان تجيب له بيض؟ وعشان اجاوب على السؤال ده هحكي لكم حكاية لطيفة ظريفة، اسمعوها معايا ان شاء الله تستمتعوا بيها جدا، وفي الاخر هنعرف ايه الانواع اللي نقنيها عشان البيض. ذات صباح مشمس ومنذ آلاف السنين في إحدى قرى ريف مصر المحروسة كان في واحد اسمه حسنين. حسنين ده كان قاعد في الفسحية بتاعتهم قدام البيت وغرقان في التفكير، يا ترى هفضل كده طول عمري قاعد وحيد؟ يا ترى مش هتجوز؟ وبعدين خلاص عقد العزم وقال خلاص أحلى بنت هنا في قريتنا ديت اسمها سوسن، وتوكل على الله وراح اتقدم لسوسن، وخلاص حسنين اتجوز سوسن. ويوم فرحهم ولان حسنين انسان طفص زياده عن اللزوم، بدل ما يقعد يغازل سوسن ويقول لها كلام جميل قال لها انا لي عندك عهد، اهم حاجه عندي تعملها لي. انا راجل بحب اكل لحمه، بحب اللحوم وخصوصا الفراخ البلد الحر، وبحب اكل البيض زي عينيا. قالت له ايه وايه الموضوع يا حسنين؟ قال لها ولا اي حاجه يا سوسن، انا عاوزك تربي لنا في البيت 50 فرخه بلدي حر. ما شاء الله الفراخ البلدي على 6 شهور، يعني في مدة بسيطة جدا بتغرق البيض بيض. ده بتجيب 150 بيضة في السنة يا سوسن، 150 بيضة في السنة بعد 6 شهور. ده غير ان كمان اوزانها بتبقى جميلة، الفرخة بتبقى عاملة لها بتاع كيلو وربع كده، هناكل ونتبسط ويبقى مزاجنا 100 100. ولان سوسن ست شاطرة وجدعة وعارفة ان الطريق لقلب الراجل معدته، فما كدبتش خبر وراحت جابت ال50 الفرخة البلدي وربتهم. وفعلا حسنين قعد يسحب في الفراخ البلدي ياكل منها لحم زي ما هو عاوز. كانوا بيطبخوا الفرخه يقسموها عليهم هما الاثنين، كل واحد ياخد نص فرخه. وبعد 6 شهور الفراخ البلدي بتاعتهم دي بدات ان هي تبيض يا جماعه، وفعلا ملت لهم البيض بيض في السنة 150 بيضة. عدت الأيام ودارت وخلف حسنين جوز عيال، ولد وبنت، سماهم محمد وسكينة. فجأة لما العيال كبرت شوية بدأ حسنين يحس إن الفراخ البلدي دي مش مكفية. الفرخة كان بيقسمها عليه هو وسوسن يا دوب كانت بتكفيهم، وانتوا عارفين إن حسنين راجل طفص وبيحب أكل اللحمة، والعيال كبروا وعاوزين يشاركوهم هم كمان في الفرخة اللي هتتذبح. فيعمل إيه حسنين؟ قام واخد حسنين مراته سوسن من ايديها وقام طالع على مجمع البحوث، وقعد يعيط ويقول لهم بصوا بقى من الاخر، انا الفرخه البلد الحر دي ما عادتش نفعاني، الفرخه اخرها بعد 6 شهور كيلو وربع، انا عاوز فرخه ترمي معايا وزن، ده غير ان هي بتجيب لي 150 بيضه بس في السنه، انا عاوز فرخه تانية ترمي معايا وزن وكمان ترمي لي بيض، العمليه ما عادتش نافعه. فمجمع البحوث قام قايل له خلاص يا حسنين اللي انت عاوزه. وقعدوا يشتغلوا في سنه في الثانيه، بعد كده طلعوا له قالوا له اتفضل يا حسنين ادي فراخ مشعره، فراخ بلدي مهجن. البلد المهجن دي يا حسنين هتجيب معاك على ال6 شهور كيلو و600، واحتمال توصل ل2 كيلو يا حسنين. فرح حسنين واتبسط وبقى مزاجه 100 100، قام واخد الفرخه من عندهم اللي هي البلد المشعر او البلد المهجن، وقام ضياري بيها على البيت هو وسوسن. قال لها اتفضلي يا ست سوسن الفراخ عندك ايه ربيها. قال لها طب يا حسنين هي الفراخ البلد المشعر دي يا حسنين هتدينا بيض قد ايه؟ الله والله يا سوسن مجمع البحوث كل اللي قاله لي ان الفراخ دي هترمي معايا وزن، وقالوا ان هي هترمي معاك شويه بيض بس زياده عن الفراخ البلد الحر. كانت الفراخ البلدي بتديني 150 بيضه، البلدي المهجن هتديني في حدود 170 180 بيضه في السنه. فرحت سوسن وقالت له كويس يا حسنين، ده من 150 ل 170 ولا 180 بيضه 30 بيضه فرق في السنه، ده احنا هنتنغنغ، وكمان الفرخه تدخل على كيلو و600 كيلو و700، هناكل انا وانت والعيال وهنتبسط وهيبقى مزاجنا 100 100. اتراضى حسنين وربنا كرمه وبقى مرض بشويه الفراخ البلد المهجن اللي عنده، ياكل ويتبسط وياكل بيض وياكل لحمه ومزاجه 100 100. وبعد كام سنه حسنين الجدعان كمان وقام ضرب لنا كمان ولدين وسماهم عبد العال ونفيسه. وسنه ورا الثانيه وعبد العال ونفيسه هم كمان كبروا، وكده حسنين بقى معاه 4 عيال، يعني 6 انفار هو ومراته سوسن وعياله الاربعه. وشويه لقى حسنين ان الفرخه البلد المهجن اللي كان فرحان بيها ما عادتش بتكفيه هو والعيال، وعشان العيال ياكلوا ويتبسطوا لازم يذبح فرختين وثلاث فرخات كمان، ده غير ان هي بتجيب لهم 160 170 بيضه في السنه. وحسنين ما عادش مرضي بالفرخه البلد المهجن. يعمل ايه حسنين؟ قام واخد حسنين مراته سوسن من ايديها وقام جاري على مجمع البحوث وقال لهم يا جماعه شوفوا لي حل، العمليه ما عادتش نافعه. عاوز ايه يا حسنين؟ الفرخه البلد المهجن بتاعكم دي ما عادتش نافعاني يا جماعه، ده يا دوبك بتوصل لكيلو 600.
وانا العيال عندي 4 عيال وانا وامهم، هناكل الفرخه دي ازاي؟ الدنيا مش نافعه. شوفوا لي حل. مجمع البحوث يا جماعه ما كدبش خبر، وقعد ان هو يشتغل على الفراخ البلد المشعر، وبعدين مع الوقت عمل منها حاجه اسمها البلدي المهجن الجيل الثاني. طب ايه فرق الجيل الثاني من الجيل الاولاني يا جماعه؟ قالوا له يا حسنين الجيل الثاني بترمي معاك وزن احسن شويه، بس يعني تقريبا هي نفس كميه البيض، ال 160 بيضه في السنه ولا ال 170 بيضه في السنه. فبرضه حسنين ما عجبوش الكلام، قاعد شايل الهم. طب انا هكفي العيال دي منين؟ احنا بنحب الفراخ البلدي وبنحب بيض الفراخ البلدي، هنعمل ايه؟ سمع حسنين بالصدفه من ناس جيرانه عن فراخ اسمها بلدي فيومي. الفراخ ديت مصريه اصيله، الناس كلها بتحبها. الفرخه البلدي الفيومي ديت ما شاء الله عليها وزن وبيض، وبتغرق الدنيا بيض للناس، والناس بتبقى مبسوطه منها قوي. حسنين سال على الفراخ البلدي الفيومي ديت اجيبها منين، وفعلا راح البيت وكان مزاجه 100 100. يا سوسن قالت له نعم يا حسنين. قال لها انا عرفت طريق فراخ هتغرقنا بيض وهتملى لنا البيت لحمه كمان يا سوسن. الفرخه بتوصل ل 2 كيلو البربره، والديك بتاعها بيوصل ل 3 كيلو وبيعدي ال 3 كيلو كمان يا سوسن. قالت له طيب وبتجيب قد ايه بيض في السنه يا حسنين؟ قال لها تخيلي يا سوسن بتوصل ل 250 بيضه في السنه. 250 بيضه. الفراخ البلد الحر اللي كانت عندنا المعفنه دي كانت بتجيب لنا 150 بيضه في السنه. قالت له اجري يا حسنين ما تكدبش خبر، اجري وهات لنا الفراخ الفيوم اللي انت بتقول عليها دي نربيها ونشوف. وفعلا حسنين راح جاب الفراخ الفيومي البلد الفيومي ورباها، وما شاء الله الفراخ بلات لهم البيت بيض 250 بيضه تقريبا في السنه، من 220 ل 250 يعني. كان مزاجهم 100 100. ده غير ان البربره بتوصل ل 2 كيلو و3 كيلو، والديك بيعدي ال 3 كيلو كمان على 6 شهور. قعد حسنين مدة مرضي بالفراخ الفيومي وكان مزاجه 100 100 وشوية، وحسنين ضرب لنا عيل كمان، فأصبح عنده النهاردة 5 عيال. حسنين بقى شايل الهم، طب أنا هعمل إيه؟ 5 عيال وأنا وأمهم، العملية زادت عليا، هأكل العيال دي منين؟ أنا عاوز فراخ بلدي تكون بتيجي بسرعة وبتتقل. بعد 6 شهور هستنى 6 شهور عشان أكل العيال عاوزة تاكل لحمة كل يوم. سمع حسنين عن مجمع البحوث اللي اسمه الجميزة اللي موجود في الغربية، وهاتك يا جري، وقام واخد سوسن من ايديها وقام رايح حسنين على مجمع البحوث اللي في الغربية. قال لهم يا جماعة شوفوا لي حل، العملية ما عادتش نافع، العيال ما عادوش لاقيين ياكلوا. ايوه يا حسنين انا عاوزكم تشوفوا لي حل، الفراخ البلد الفيومي ما عادتش نافعاني، انا عاوز فرخة تجيب وزن بدري. قالوا له خلاص يا حسنين. وقعد مجمع البحوث اللي اسمه الجميزه في الغربيه يشتغل على نوع بلدي مصري مع نوع سلالات اجنبيه، هجنوهم مع بعض طلعوا له حاجه اسمها ايه؟ الفرخه الجميزه. وبعد كده بدعوا الحسنين قالوا له تعالى يا حسنين. ايوه يا جماعه عملتوا لي ايه؟ قالوا له يا حسنين الفرخه اللي قدامك دي اسمها جميزه. الجميزه نسبه للجميزه بتاعتنا عشان احنا اللي عملناها يا حسنين. الفرخه دي يا حسنين على شهرين هتديك اكتر من 2 كيلو، 2 كيلو وربع و2 كيلو ونص على الشهرين يا حسنين. حسنين فرح ورقص واتبسط وبقى مزاجه 100 100، وما كدبش خبر، وقام واخد الفراخ البلد الجميزه وقام جاري بيها على سوسن. قال لها يا سوسن انا جبت لك فراخ بلد جميزه، توكل على الله وربنا الفرخين ده عشان نشوف هم كذابين ولا عندهم حق. وفعلا سوسن ربت الفراخ البلد الجميزه، وبعد شهرين بالظبط جت سوسن تزغرط لحسنين وقالت له الحق يا حسنين الجماعه في مجمع البحوث طلع عندهم حق، الفرخه معديه ال 2 كيلو على شهرين. اكل حسنين واتبسط وبقى مزاجه 100 100. بس المشكله ان الفراخ البلد الجميزه اخرها يوم ما تتنطط 200 بيضه في السنه، وحسنين حسنين راجل طفص، عاوز ياكل لحمه كتير وعاوز بيض كتير، يعمل ايه؟ قال لك ما بدهاش، انا خلاص زهقت من كل الفراخ اللي موجوده في البلد، انا اروح استورد. وقام طالع حسنين على واحد من المستوردين التقال قال لهم بصوا بقى انا عاوزكم تجيبوا لي اي فراخ سلالات من بره تكون بنت حلال تغرق لي البيت بيض. قالوا له خلاص يا حسنين عندنا دي. راحوا المستوردين جابوا الحسنين نوعيه اسمها لوجهورن ونوعيه ثانيه اسمها لوهمان. قالوا له يا حسنين النوعين دول بيجيبوا فوق ال 300 بيضه في السنه يا حسنين، من 300 ل 320 و 330 بيضه في السنه. مرضي يا حسنين؟ قال لهم ايوه بس كده انا مرضي ومزاجي زي الفل و100 فل و14. قالوا له بس في مشكله يا حسنين؟ قال لهم نعم. قالوا له ان الجهورن واللهمن وزنهم ما بيزيدش عن 2 كيلو، يا دوبك 2 كيلو. الفراخ دي ضعيفه، الفراخ ديت لانتاج البيض بس يا حسنين، وفي منها بقى بيض بني وفي منها بيض ابيض على حسب لون الفرخه نفسها. حسنين اتبسط وقال لهم مش مشكله، انا عندي الفيومي وعندي الجميزه
بيعدوا ال3 كيلو، ويبقى عندنا كمان اللوهمان وعندنا الجهورن بيدونا بيض 300 بيضه في السنه، وانا كده ابقى مزاجي 100 فل و14. طبعا يا جماعه بعد ما سمعنا الحكايه بتاعت حسنين الراجل الطفس الدين اللي احنا قلنا لكم عليه ده، ورغم ان تفاصيله ديت حاجه مش حلوه، لكن تفاصيله دي هي اللي وصلتنا النهارده ان احنا يكون عندنا 5 أو 6 سلالات فراخ بتبيض. انواع الفراخ ديت زي ما قلنا، الفراخ البلد الحر بتدي في السنه 150 بيضه، لكن وزنها كان يا دوبك كيلو وربع. فراخ بلد مشعر او بلد هجيني بتوصل معايا الكيلو 600 و2 كيلو، بس بتدي في السنه 160 170 بيضه. والفرخه الفيومي اللي بتدي لنا في السنه في حدود ال 250 بيضه، وبتدي معانا اوزان عاليه 3 كيلو وفوق ال 3 كيلو كمان. والفرخه الجميزه اللي بتدي معايا وزن عالي جدا زيها زي الفراخ البيضه على الشهرين بتعدي معايا ال 2 كيلو، بس بتدي لنا بيض قليل في السنه، يعني بتدي لنا في حدود ال 200 بيضه بالكتير، ما بتزيدش عن كده طول السنه. والانواع المستورده او السلالات اللي قلنا عليها اللي هي الجهورن واللوهمان اللي بتدوا فوق 300 بيضه في السنه. كده المفروض ان احنا عرفنا ايه هي انواع الفراخ اللي ممكن نستخدمها للبيض. الفيديو الجاي بقى ان شاء الله هعرفكم ايه افضل الانواع دي اللي تربيها يبقى انت مرتاح مربيها، مش خايف من الاضرار ومش خايف من تغيرات الجو، وفي نفس الوقت هتظبط لك الدنيا من حيث البيض ومن حيث اللحم. اللي محتاج اي حاجه يبعت لي في التعليقات، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.